سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف بزاف بزاف. توحشتوني ولا لا؟ والله البنات الا توحشتكم، ولاني راه لي الظروف احكام، والله العظيم الا شي ظروف اللي ملي غادي تعرفوها غادي تعذروني. كي دايرين؟ كنتمنى هاد la vidéo ديالتي تلقاكم بخير وعلى خير. وكنبغي نشكر البنات كلهم اللي تيسولوا فيا: ما حطيتيش الحياة، ياك لاباس؟ ما درتي لنا حتى شي فيديو، ما كاينش جديد. واخا كنت كن partager معاهم الجديد في الواتساب، ولكن كاين بزاف اللي كيبغيو يشوفوني في la chaîne ديالي. كنقول لكم شكرا لكم بزاف، اللي يخطيكم عليا، والله العظيم اللي يخطيكم عليا. بلا ما نطول عليكم، مبروك عواشركم بعدا، الله يدخل عليكم وعلينا وصحيحه بسلامه وباش ما تمنيتو يا ربي. وكل واحد كيتمنى شي حاجة كنطلب ربي يسهل عليه ويوفقو ويوصلوا ليها. بلا ما نطول عليكم نبدا لكم البنات بالجليلبات. البنات اللي كيسولوني، اولا نجاوب على الاسئلة اللي طرحت عليا بزاف. كيسولوني على اشنا هي اخر خياطة خارجه tendance. خياطة اللي كاينه حاليا البنات هي زواق المعلم، ال quatre fils، هي اللي خدامه هاد الساعه، هي اللي كاينه فيها الجديد. وكاين حاجة اخرى، الراندا. هاد العام الراندا tendance، الجليلبات بالراندا والقفيط نتاع موسلين متروس، هادشي اللي كاين حاليا. وخلاص الطرز راه déjà كانوا، ولكن اللي كاين tendance هو الراندا بالطرز وزواق المعلم. انا عاد كنوجد جلبات ديال الطرز والراندا، راكم عارفين الراندا كتشد شوية الوقت بالقفيطنات ديالهم، وزواق المعلم حتى هو راه déjà كنوجدو. المهم البنات اللي كانوا وصاوني بغاو جليبات ديال يلبسوهم ان شاء الله في شعبان قريبا قريبا ان شاء الله غادي تكون غنوجد لكم واحد la collection اللي غادي تعجبكم بزاف. كنطلب ربي ما يحشمني، زعما رانا كنحاول ما امكن ما نحطش جليبات اللي غادي ندير في collection باش نبقى حتى الاخر وندير لكم collection زوينه. كنطلبوا ربي ما يحشمناش. بلا ما نطول عليكم البنات نبدا لكم اول جليلبه، هي هذه مخدومة بالراندا. هانتوما يا شوفوا الخدمة، الطرز الرباطي ديال اليد والراندا. شوفوا الخدمة كيفاش دايرة تاع الراندا، والراندا فوقها الرباطي حتى هي. هانتوما شوف هذه تاعت مولاتها بصحتها وراحتها، ودرنا ليها الدريس باللوينات. ها انتم بال rose ب blanc cassé باللون ديال الثوب، طلعت غزاله. شفتوا؟ وحتى هاد الطرز اللي درت لها في الراندا درتو لها باللوينات، ها هو جا زوين وحلو. ها انتم شوفوا، ما عرفتش واش كتبان لكم. هذا الثوب ديال المليفه لكم، الطرز ديال الرباطي درنا لها طريزه صغيرة هنا في اليديدات. ها انتم يا، والدرس في الكميمات والقب، حتى القبة البنات راه فيه دريس. ها انتم شوفوا الطرز كيفاش داير، دريس كيفاش داير محبوك ورقيق. كاينه هذه بالقفيطين ديالها حتى هي غزاله، هذه تقدري تلبسيها قفطان. هانتوما شفتوا هاد اللوين، هاد التركوا جاو مع زوينين. هاد اللوينات اللي دخلنا فيه الموف هما يا اصلا هاد اللوينات اللي دخلت فيه هما ديال السلهام الفوقاني وجاو غزالين. هانتوما تفنى الموف الصفيفر بارد وال blanc cassé. نوريكم الكميم نشوف واش غيبان لكم اللون مزيان. هانتوما لا كتشوفوا، شفتوا كيفاش جات غزاله. صفيفه نص طوق وجوج فتيح، لا درنا لها فتيحه القدام، والسلهام ديالها اللي كيدار لها من الفوق. قلت لكم السلهام هادوك اللوينات اللي فيه هما اللي خدمت بهم الطريزه، جا زويون. اللي عجبتها شي حاجة البنات دير ليها ال screen وتصيفطها ليا في الواتساب. هما كاينين موديلات بزاف اللي ما بارطاجيتش معاكم وداوهم ماليهم، كاينين اللي تباعوا سمحوا لي. هانتوما شفتوا اللوينات اللي في هاد الفوقاني درنا لها مجيدلات. تقدري تلبسي هذا كي قلت لكم مع العصري، كيف تقدري تلبسيه مع القفيطين شي مناسبة. هذا satin de soie. كاينه هاد الجليبه هادي، نحاول نوريكم مزيان. هادي quatre دبانه و quatre fils زواق المعلم. هانتوما كيف كتشوفوا، شوفوا الخدمة كيفاش دايرة، كلها جوج فتيحات حتى هما درنا فيهم دبيبينه هانتوما. والثوب ديال ال crêpe de soie خدمات بهاد الموف، جات زويونه. حتى الزويقه ديال هاد الزواقه ديال ال quatre fils جاتها غزاله. كاينه هادي قفطان بالسلهام ديالو، هاد ال modèle déjà كنت خدمتو، عاود خدمتو بالرانده حتى هو كيف كتشوفوا. ها نتوما شوفوا الرانده كيفاش دايرة، نحاول نوريكم الرانده. شفتوها رانده محبوكه مخدومة على جوج، وزوقناها من هنا وال col، درنا لها هاد العقيدة بالرانده نيت عقده، وكنخدموا عليها الرانده، جات غزاله. الله يعطي الصحة للمعلمه ديالنا، المعلمة ديالنا فاطمة الله يعطيها صحيحتها، غزاله تبارك الله، صراحة الله يعطيها صحيحتها ويفرحها بوليدات بنياتها ان شاء الله. الخدمة عندها متقونه وعندها الكلمة. انا تنموت على شي حاجة سميتها الكلمة، وحق الله البنات الا كنموت على شي حاجة، surtout مع هاد الصنايعيه ومع مع المعلميه اللي ما كيحشموكش مع الناس، في الاخر كتولي انت كتكذبي. ها نتوما طرزناها هنايا خلاص، هذه فيها راندا حتى هي تقريبا واحد 2 سنتيم. شوفوا الخدمة كيفاش دايرة البنات، شوفوا. وهاد والكميمات طرزناهم ب l'orange و le jaune، جاو يا سلام. شفتوا كيفاش جات فنه، بحال سليهم من الفوق، يدار بحال سلهام من الفوق، شي حاجة اللي غتلبسيها unique، لابساها بوحديتك، ما لابساش كلشي وما مطليش بها كلشي. انا كيف كنبغي نلبس داكشي unique، حتى ال clients ديالي كنبغي يلبسوا داكشي unique. هاد الفوقاني درنا le crêpe de soie، والتحتاني درنا satin de soie، درنا لها جوج فتيحات للتحتاني باش الا بغيتي تلبسيها حتى قفيطين بوحديتها خفيفة تلبسيها، بغيتي ديري فوق سليهم ديالها ديريه. كاينه هاد الفراشة هانتوما، ما عرفتش اش كتبان لكم، نحاول نضبطها شوية لان الماك. هانتوما فراشه، تشوفوا السي، خصكم تشوفوا ال style ديالها كيفاش داير. اللي تبان ليا هنايا كيشتي حنا الخياطة كتبان لينا ال finition حتى كان. هانتوما الخيط كان عندي خارج هنا، عاد حيدتو، ما كتبانش لكم مزيانه البنات ياك. عطوني نديرها لكم، غنديرها في هذا، نديرها في علاقة باش تبان لكم مزيان. بنات اللي كيسولوني على الحوايج les commandes ديال رمضان والعيد، باقي كنشدو les commandes، اللي بغات شي حاجة مرحبا بها. هانتوما شوف، شو هادي هابطة كلها سفيفه ومنبته بالحجر. هاد الحجر هذا راه الحجر ال vrai، ما كيخسر ما والو. هانتوما شوفوا اللمعة اللي كيعطي كي دايرة. حاولنا ندخلو فيها الخضر، ال bordeaux وال bleu mauve حتى لتحت. هي عندها واحد الفصاله كيف كتشوفوها نتوما، شوفوا نحاول ن partager معكم الفصاله ديالتها. شفتوا هانتوما دابا راه باينة لكم هاد الفصاله الشكل اللي عندها، كتبقى من هنايا مهلاله، غزاله وخفيفة، موديل غزال وخفيف. كيف كنقول لكم ديما غتلبسي شي حاجة اللي ما لابساش كلشي. المهم غنبقاو في الراندا اللي قلت لكم، الراندا هي اللي كاينه حاليا. هذه الجوهرة ديال الراندا خدمناها. ها نتوما شوفوا الدريس، شوفوا لي هاد الخديمه هذه غزاله، هاد اللوين هذا في هاد البغونز جات زويونه وانيقه. كاينه هاد الجويبه هادي، واخا سمحوا لي البنات غير نحاول ندير في العلاقة باش تبان لكم مزيان. العلاقة هي اللي كتبين لك الجليبه وتبين لك الكتاف ديالها وكلشي. كانوا des modèles خرجوا البنات صراحة والله الا ما كنبارطاجيش معكم، ولكن غنحاول ما امكن. ها نتوما شوفوا لي هذه في هاد الجويبات، هذه راه كنت خدمت فيها هاد الموديلات اخرين تا هما تباعوا، خدمتهم في الدار. ها نتوما شوفوا، شفتوا الطريزه كي دايرة، والطريزه حتى في القبيب. ها نتوما شفتوا هذه خدمناها في كاشمير، جات غزاله. ها نتوما فنه فنه. كاينه هذه في ديال المرماخ، خدمناها في المليفه ديال الاولاد. هانتوما كيف كتشوفوا مرمى، ها هي هنا كلها مرمى، والملاقيه والرانده، ودرنا لها سنينات في الكميمات وفي القب. هانتوما ها القبيب، شفتوا قبيب. شوفوا الخدمة كيفاش دايرة البنات، شوفوا السنينات. حاولت نخدمها كلها بلون واحد باش ما تجيش بزاف، ما تجيش عاطيه بزاف. المرمى درنا فيها هاد اللوينات هادو جاو يا سلام، جات غزاله. كاينه هاد الجوهرة حتى هي، شوفوا لي جوهره غزاله. هذا راه كروشيه البنات ماشي راندا، ولكن راه كيحمق تقوليه راندا نيشان. شوف تقولي مخدوم بالراندا. هذا قفطان تا هو مخدوم بالشبيكه ديال الكروشي والعقيق، شفتوا. ودرنا له نبتناه هنا بالعقيق ونبتناه هنا لتحت. ها انتم شفتوا، نجي هنا باش نوريكم مزيان. ها انتم شفتوا كيفاش جا قفيطين غزال. وحاجه اخرى البنات، وملاقي كله بالعقيق المزيان بال MGB، ما يخسرش على حسابي. وحاجه اخرى راه عندي تسجيل اللي في promotion اللي واصله حتى ل 300 درهم. اللي كانت intéressée دخل عندي الواتساب، وانا غادي دخل عندي الواتساب وانا غادي نقول لكم اين هما الجلبات اللي عندي بداك الثمن. هانتوما وهذا مكان البنات، و هادشي اللي كاين هاد الساعة. المهم الا كانت شي حاجة انا غادي نعاود ال collection اللي غادي نوجد لكم، ما غاديش نوريها لكم دابا سمحوا لي تنوجد كلشي بدقة وحده ونصيبوا لكم شي فيديو يكون top ان شاء الله. كيف طلبتوا مني باش نوجد لكم collection اللي ما دايراش، وفعلا collection غزاله وزوينه، كنتمنى تعجبكم. يلا البنات، البنات اللي مازال ما تابوناوش وكيه ما intéressés، ما كرهتكمش ديروا abonner وديروا ليا commentaires زوينين، les likes لينا vraiment. بهذيك les commentaires وبديك les likes اللي كنلقاو هما اللي كيشجعوني ندير فيديو كل نهار، واخا ما يكونش شي حاجة اللي مهمة. وهذا الشيء اللي كاين البنات، بلا ما نطول عليكم. bye bye عليكم وشكرا لكم بزاف. bye bye.